عواصف رعدية متوقعة إن شاء الله خلال الزوال يوم السبت على الولايات الغربية الجزائرية حسب آخر تحديث للنموذج الأمريكي. قبل خوضي في التفاصيل فالمرجو منكم الاشتراك بقناتنا والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. آخر تحديث للنموذج الأمريكي يشير باستمرار تشكل سحب غير مستقرة قد تعطي بعض الأمطار والعواصف الرعدية الغزيرة بالولايات الغربية الجزائرية. تقريبا 10 ولايات جزائرية معنية بهذه الأمطار. أما بخصوص جنوب الصحراء وجنوب الواحات ارتفاع كبير في درجة الحرارة تتراوح ما بين 30 إلى 35 درجة مئوية. المدن الساحلية ما بين وهران وبالعاصمة الجزائرية هناك أمطار ضعيفة ومتفرقة بإذن الله مع انخفاض في درجة الحرارة بالمدن الساحلية. تشير التوقعات البعيدة خلال يوم الاثنين تشكل بعض السحب الغير المستقرة فوق المرتفعات الجبلية قد تعطي بعض الأمطار والعواصف الرعدية المتوقعة إن شاء الله خلال زوال يوم الاثنين. ويوم الثلاثاء 5 من ماي أجواء مستقرة بجنوب الواحات وجنوب الصحراء مع استمرار نزول أمطار وزخات رعدية فوق المرتفعات الجبلية. خلال يوم الأربعاء 6 من ماي استقرار في الحالة الجوية جنوب الصحراء وجنوب الواحات. خلال يوم الخميس أمطار وعواصف رعدية متوقعة بتيارة بجلفة بسكرة عند دفلة وتبازا ولتعود الأجواء للاستقرار في معظم الولايات الجزائرية. وخلال يوم الخميس هناك قطرات مطرية محتملة بإذن الله. بخصوص توقعات يوم الجمعة 8 من ماي أمطار وعواصف رعدية متوقعة بجلفة وبسكرة وقسنطينة وبجاية والجزائر العاصمة وتبسة وخنشلة وباتنا وباركة. أما بخصوص الولايات الشرقية الجزائرية هناك أمطار وعواصف رعدية متوقعة إن شاء الله على بعض الولايات الشرقية الجزائرية. إلى هنا نصل إلى ختام النشرة الجوية الخاصة بتوقعات حالة الطقس بالجزائر والأيام القادمة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة فضلا وليس أمرا ليصلكم كل جديد. وسنوافيكم بآخر المستجدات خلال نشراتنا القادمة. سيتم نشر آخر التطورات وكذلك فيديوهات خاصة بالتوقعات للحالة الجوية بالجزائر والأيام القادمة. نحن دائما نرصد لكم التوقعات وتبقى هذه مجرد توقعات والعلم لله.